الو جميلة في الاستماع، مساء الخير. مساء النور، واش اختي، ça va؟ الحمد لله، merci madame، تفضلي. الحمد لله. انا اختي عندي problème برك في التليفون تاعي. مدام، مانيش نسمع فيك. قلت لك برك عندي problème. وشنو هو ال problème madame؟ اختي، حابة نعيطولي بالماسكي واني حابة نجيب ال numéro. انا عيطت لك بالماسكي، حابة تجيبي شكون نعيط لك؟ اه. واسمك؟ اه، امينه. مرحبا بك مدام امينه معنا. الو مدام امينه، ما تقدريش تجيبي شكون نعيط لك بالماسكي. علاش؟ نعم؟ طب علاش؟ مش انا نهضر معاك، لا. لا، راك تهضر معاه. لا لا، مانيش نهضر معاك، donc تهضر مع une fille كي تجوزها عليك تقطع المكالمه. oui، allô. مادموزيل، برك انا نعطيك عفسه هذه، كيما نقولوا نصيحة مني ليك، la prochaine fois تكوني تهضري مع انت téléconseiller، هضري انت ولا يهضر هو، ماشي تلعبوا الاخر، هو يهضر، انت تهضري كلمة وهو يهضر كلمه، ça se fait pas، parce que انا هنا نخدم في خدمتي. اه ميرسي، سمحي لي. فهمتيني؟ فهمت. سمع. اه. الو madame، نعلمك بلي ما تقدريش تجي، ما نقدروش حنا نعطوك شكون نعيط لك بالماسكي. اذا انت حابة تعرفي شكون هو يديرونجيك فيك بالماسكي، روحي ديري déclaration عند la police، هما في 24 ساعة يجيبوا لك les renseignements تاع هذا اللي يديرونجي فيك بالماسكي. آه. مدام. OK. نشكرك على مساعدة بوريدو. نعم، حكيت لي كده، عندي سؤال واحد اخر. تفضلي. يا اختي، كي نعيط انا لفرنسا normal، بصح هما كيعيطولي شغل يريكسبليكتيليش مليح التليفون تاعي. صح، ما تهضر، راك تتمسخر بيا نتايا. علاش اختي؟ تهضر انت ولا هي؟ ما تهضروش les deux. انا اقسم بالله غير انا اللي نهضر معاك، سبحان الله. كيفاش مسيو؟ انت اسمك امينه؟ اسمي امينه، امينه وعبدو كيف كيف. نعم؟ قلت لك اسمي امينه. كيف اسمك امينه مسيو؟ انا نهضر معاك هيدا، نحب نرجع صوتي رقيق، صوتي خشين، زعما كيما نقولوا هيدا. Allô, oui, السلام عليكم. الو. نعم. oui، واش راكي اختي، لاباس؟ الحمد لله، très bien. الحمد لله. Bon اختي، ال problème هذا اللي قلت لك عليه، شغل كيعيطوا لي normal، ولكن عيط لهم شغل ما يصونيليش ملاح. الو. oui. oui، كتسمعي فيا؟ انا نسمع فيك. شغل انا كنعيط normal. بصح هما كيعيطولي شغل ما يصونيليش مليح، راكي فاهمة؟ راني فاهمه. راكي تسمعي اختي؟ انا نسمع فيك مسيو. اه، كيفاش نديرو ال problème هذا؟ انت كي تعيط l'étranger تحكم. بصح هما يا بنتي والله ما يحكموني. صح صح، حدث حدث. انا عم بنتي، انا نسمع فيك. لا لا، ما تبقاش كل دقيقة تبدل لي la voix، عشان في بابك. et parce que la famille كاع يعني يهضروا معاك اختي دوكا ماني. علاش راك تشوفها سير موراك ديال الصالون وتجوز لي كل دقيقة واحد. اقسم بالله غير انا، سبحان الله ربي العظيم، شتيك اختي. الله ما اذا الله محق عليك اختي، سبحان الله ربي العظيم، او لا اله الا الله محمد رسول الله، انا الولية تغيظني، لا اله الا الله محمد رسول الله. راكي تسمعي اختي؟ أنا نسمع صح، دوك شد بواق وقت معايا باش نقدر نفهمك. معليش نهضر معاك. امينه، امينه ولا بوسعد ولا عبدو ولا مروان؟ نعم؟ تهضري مع امينه ولا مع عبدو ولا مع بوسعد ولا مع العلجيه؟ كيما تحب مسيو، نساعدك. هضري مع بوسعد. d'accord. الو oui. الو، alors شنو هو ال problème ديالك؟ شغل انا كنعيط لكم نتوما normal. ها؟ بصح هما كيعيطولي. شغل ما يسمعهمش ملاح. كاع اللي يعيطوا لك ما تسمعهمش مليح. اه. وسيت تبدل التليفون. ما عندي تليفون. لا لا، ما سيتش تطلع في تاعك تليفون واحد اخر و ما عندي تليفون تاعي واحد normal قرلو. انا مازال يكزيستي التليفون دوكا. علاش، ما المشكل، normal. هذا تاعي يا انا شريته في وقته، شريته ب2 ملايين واذ الله فوقت بدلو يبارك. بنتي، بنت وليدي. ما تبدلو. ايه. انا monsieur، دير la puce تاعك تليفون واحد اخر وشوف اذا بقى لك ال problème. الا بقى لك ال problème روح لينا l'espace اوريدو نشوفوا لك الحل. carte mémoire. ماشي carte mémoire monsieur، la puce. La puce ما يعرفش جدي هذا، والله ما يعرف. المهم اختي، واش نقول لك، تهلاي في روحك بالبزاف و سمحي لنا على ال dérangement. سمع. وسلام. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم اختي. على خير بنتي. نشكرك على اتصال أوريدو. صح. أنت.